اللي ما شافش الفيديو تاع هذا راهو مراطي صح. جمعت هكا جابوه في حصة. خاوتي j'aime، partage، commentaire فضلا وليس امرا. عندي ال signal لله عليكم، ماكم خاسرين والو. جابوه في حصة قال لهم الجزائر ما بقاتش معها هضره، لازم وجب عليهم انهم يحاصروا الجزائر. قال لهم نحطوها في الزاوية الضيقه ونفككوها، ثم يقسموها، خرجوها طاي طاي. انا حبيت نقول له حاجة خوتي، وصلوها له. اسمع، عن بالي باللي راك تضرب في سلعه صحيحه وما عن بالكش راك تهضر، لانك الزاوية الضيقه اللي راك تهضر عليها راك نتايا اللي راك فيها. وانا نتحداك تقول لنا اخر زيارة تاع الملك تاعك لمن ولا شكون جا عندكم زياره، زعما رئيس هكا جاكم، بتعرف باللي راك في الزاوية الضيقه تاع الصح. مش غير هادي، كي تحكي تقول نفكك ولا نقسمو، ما بالكش بروحك باللي لا غالب، عن بالنا باللي السلعة خطيرة. ما بالكش بروحك باللي انت راهم قاعدين يفككوا فيك شوكرك، ماشي حتى واحدة، شوكرك بعد اللي قاعدين يخدموا بيك بالصرف هما اللي قاعدين يفككوا فيك، يديو لك في الاراضي ويخرجوا في ولاد بلاد يزعطوا فيهم رايحين يوليو لاجئين. ما شتاش؟ ما انا حبيت نذكرك، فذكر انما الذكرى تنفع المؤمنين. والله غالب نتوما حتى كلمة مؤمنين وما تجيش عليكم. تحية.